السلام عليكم. في الفيديو ده هنتكلم عن السي في، وده هيكون اول فيديو في سلسله وصفه السي في. الفيديو ده المحتوى بتاعه هيكون مختلف شويه، هنسمع اراء وخبرات مستر جوزيف، شخص اكسبرت جدا في المجال، عن السي في. يلا بينا. في الاول انا حابب اشكر حضرتك انك يعني على وقت حضرتك وكده، ويعني يعني شكرا جدا لان حضرتك هتفيد ناس كتير جدا واولهم انا وفي ناس كتير جدا من اصحابي والشباب يعني عامه محتاجين ان هم يعرفوا السي في بالذات في مشاكل في كومن ميستيكس كده الناس مش يعني بتقابلها بس بعد ما بتغلط كتير، فحضرتك هتأثر عليهم مسافة كبيرة جدا، وشكرا لحضرتك جدا يعني. فممكن حضرتك سريعا تقدم نفسك؟ هو سؤال كليشيه شوية بس ممكن تقدم نفسك. حاضر. انا اسمي جوزيف مقار. انا بشتغل مطور موارد بشريه Human Resource Developer. انا بشتغل مع عدد من الشركات اللي موجوده في القطاع الخاص هنا في اسكندريه، وبشتغل كمان ترينر. جزء كبير قوي من شغلي بيتعلق بالسلكشن والريكروتمنت والتوظيف نفسه. فطبعا ده بيبقى فيه احتكاك كبير جدا بالسيفيز بتاعت الناس، وان احنا نشوف انسب حد، والاختيارات بتاعتهم بتبقى عامله ازاي، والاختبارات اللي ممكن تتعمل او الاكزامز اللي ممكن تتعمل للناس قبل ما يلتحقوا بالعمل. فيشرفني وجودي معاك النهارده ودعوتك الكريمه ان احنا نكون مع بعض في فيديو ظريف كده نقدر نوعي بيه الناس ونعرفهم بيه شويه حاجات تساعدهم. اشكرك. في الاول كده انا كنت يعني حابب اعرف وجهة نظر حضرتك في ايه اهمية السي في نفسه، يعني هل هو مهم في سوق العمل وكده ولا هو مجرد ابلكيشن؟ اولا السي في نفسه هو الصوره اللي انت بتقدم بيها نفسك للراجل بتاع الاتش ار. الفكره كلها بس ان اختلاف المنظور. يعني انا كراجل بدور على شغل جوب سيكر، فانا بكتب فيه مهاراتي، شايف ان انا بستعرض مهاراتي وبستعرض خبرتي وبستعرض الانترنشيبس اللي انا عملتها و الى اخره علشان ابعته، فالراجل بتاع الاتش ار يشوفه يعجبه. لكن منظور الراجل بتاع الاتش ار السي في بالنسبه له هو مجرد انديكيتور. لايه؟ انه لما بيشوف يعمل فلتريشن للسيفيز دي بيبتدي يقرر هل الشخص دوت مناسب نعمل معاه انترفيو ولا لا. هو مجرد بس الاداه اللي بيوصل الشخص من مرحله التقديم لمرحله الانترفيو، لكن هو مش مرحله شغل خالص. يعني احنا لسه في البدايه خالص، ما عملناش حاجه، انا بس مجرد ان انا عايز اعرف مين اللي هقعد معاه، هل ده مناسب ولا لا. من خلال خبرتك يعني في اخطاء شائعة كده بتكون موجودة في معظم السي فيز اللي موجودة، اللي بتقدم للشركة او ايا كان، ففي ايه مثلا اخطاء شائعة ممكن مثلا نتخطاها لو من خبرة حضرتك يعني؟ في شكلين من الاخطاء، في خطا في السي في نفسه وفي خطا في طريقه التقديم. وخطا طريقه التقديم احيانا بيبقى اكتر بكتير من خطا السي في. طيب، اخطاء السي في الاول، اول حاجه انه ممكن يكون السي في محطوط فيه صوره. السي في نفسه في مدارس كتير بتتكلم هل نحط صوره شخصيه ولا ما نحطش صوره شخصيه. للامانه الناس اللي بتقول ان احنا نحط صوره فلازم الصوره تبقى صوره فورمال. انا بكتشف ان في الغالب ان اغلب الاخطاء اللي بتيجي في السي فيز ان الصوره اللي محطوطه صوره مش فورمال. ممكن تلاقي صوره مقطوعه من على فرح واحد صاحبي وانا حاطط كتفي. اكتر من كده ان الملف ممكن يبقى مبعوث وورد، فلما تيجي تفتح الوورد وتيجي تبص على الكروب احيانا كده تلاقي ان بقيه الصوره اصلا كان معاه مثلا ناس. صدقني مره من المرات طلعنا صوره لقيناها كانت متصوره مع الكلب، بس هي ضحكتها كانت حلوه فبتاصل الوش البروفايل بتاعها وحطيتها على الصوره. طبعا دي حاجات ما بتبقاش مقبوله في السي في. حاجه ثانيه من ضمن الحاجات بالنسبه للناس الفريش جرادويت والناس اللي بتقدم على انترنشيبس وهي لسه اندر جرادويت، دي بنلاقي عندهم مشكله في ايه؟ انه مثلا ما بيبقاش الايميل فورمال. يعني مثلا حاجه من ضمن الحاجات تلاقي ان هو كاتب مثلا ايه، pussycat@yahoo.com، توتو بيبو @yahoo.com، الكينج 2018 @yahoo.com. الحاجات دي طبعا ما تنفعش. المفروض ان الايميل على الاقل يبقى ايميل رسمي باسمك الشخصي باللقب بتاعك، ممكن يبقى فيه رقم او اتنين او سنه الميلاد بتاعتك على حسب ما بتشوف الكاتيجوريز اللي موجوده جوه الايميل وانت بتعمل له كلام. المشاكل الثانيه اللي ممكن تقابل الناس برضو، ودي مشكله الناس ما بتبقاش عامله حسابها وهي كاتباها في السي في لكن بتقابلها لما تيجي تعمل انترفيو، هو انه يكون في الانترفيو في السي في نفسه كاتب مجموعه سكيلز هو شايفها في نفسه. بعض الطلبه وخصوصا الاندر جرادويتس والفريش جرادويتس هو بيبقى شايف ان هو شارك في ايفنتس كتيره جوه الكليه مع مكتبه، مع اماكن زي مكتبه اسكندريه، حاجات زي كده. هو فبيبقى طالع يعني اللي هو حاسس ان عنده حاجات كتير قوي فبيكتبها في السي في. دي حاجه مش عيب. تمام.
ولكن للاسف ده بيبقى اول مغرز بيقع فيه في اول انترفيو، انه كاتب سكيلز كتير قوي، فيجي الراجل الانترفيور يتكلم معاه يساله انت كاتب عندك في السي في ان عندك تايم مانجمنت، ممكن تقول لي يعني ايه تايم مانجمنت بالنسبه لك؟ واحد تاني كاتب ان هو عنده سكيلز ليدرشيب سكيلز، طيب حلو قوي، قول لي كده موقف انت حسيت فيه انك ليدر. حد تاني يكتب ان انا كرييتيف، جميل جدا، طب قول لي ايه الكرياتيفيتي اللي انت طلعتها او انتجتها او عملتها قبل كده. وصلتك الفكره؟ فتلاقي ان في ناس كتير جدا بتبقى كاتبه سكيلز كتير، ولما يجي يقعد هو ما عندوش موقف حتى حاضر في ذهنه انه يعرف يتكلم فيه. السؤال الثالث كان تقريبا قريب من السؤال الاول، اللي هو السؤال الثاني بتاع الاخطاء الشائعه. هو نوعا ما زي نصائح جنرال كده، حضرتك محتاج تقولها للشباب يعني اللي هم مثلا ممكن فريش جرادز. اي اي نصيحه معينه ممكن تحب تقولها لهم بالنسبه للسي في ان جنرال، وفي نفس الوقت وجهه نظر حضرتك في المنصه بتاعت مثلا لينكد ان، لان دي يعني منصه في سوق العمل قويه جدا، ويعني وجهه نظر حضرتك في الخصوص ده. اولا لو حد شويه نصايح كده للموضوع دوت، ضروري جدا انك وانت بتعمل سي في اتاكد ان كل حاجه بتكتبها اونست، انت امين فيها وواضحه بالنسبه لك، ويفضل انك تكون مجهز كذا موقف ليها، يعني عارف انت هتقول ايه في النقطه دي لو اتسالت فيها، ما تكتبش حاجه وهي مش جاهزه في ذهنك. دي حاجه. الحاجه الثانيه، لو في قريت اعلان او قريت حاجه على الانترنشيب او في طريقه تقديم معينه، اقرا الكونتنت بتاع التقديم ده كويس جدا. تمام. علشان محتاج انك احيانا محتاج تعمل اديت على السي في للحاجات اللي موجوده، يعني مثلا بيجي يقول لك مثلا في الكونتنت بتاع الاعلان نفسه او التقديم لازم تكون خريج 2020، يبقى انا لازم ااكد ان انا 2020 دي واضحه في السي في، مش محطوطه كده في الدايره، وانا عمال بقى ايه كراجل بتاع اتش ار ولا حد بيدور على السي في عمال يدور فين ال 2020 اللي موجوده في السي في. لازم ابقى متاكد كويس قوي. الحاجه الثانيه كمان، لو في كود معين لازم اقدم بيه او اكتبه في السبجكت ايميل، فلازم اكتبه صح واكتب الكود زي ما هو طلب بالظبط، ما احاولش اجود او احسن او اني اكتب حاجه زياده. تمام. طيب اللينكد ان بعتبره منصه قويه جدا للنتوركينج. النتوركينج هو حجم العلاقات اللي ممكن تساعدك. لينكد ان ما بقاش بس متوقف على الوظيفه، ده كمان ممكن بيساعدك انك يعني مثلا حاجه من ضمن الحاجات اللي بقولها للناس لما باجي اعمل حاجه زي كده، لو انت عرفت مين اللي هتروح تعمل معاه الانترفيو، اقعد دور على لينكد ان واعرف هو مين، كان شغال فين، كان بيعمل ايه، خد عنه فكره عشان لما تروح تبقى فاميليار معاه، ما تحسش انك داخل على حد غريب والعلاقه تبقى ما بينك وما بينه تبقى طف، فما تعرفوش تاخد وتدي في الكلام ده. فالنتوركينج بتاعت لينكد ان مهمه جدا، وباكد ان كل الناس تكون متواجده عليها يعني. شكرا جدا لحضرتك. اتمنى يكون الفيديو عجبك واستفدت منه كتير جدا. لو تعرف اي حد ممكن يستفيد من الكونتنت ده، فريش جراد مثلا، اي حاجه، اي شخص بيقدم على حاجات مختلفه، شير مع الفيديو، واستنونا فيديو جديد مع وصفه السي في. سلام.